اي قلم عندك في البيت تقدر تحوله لمكواة لحام الحديد باستخدام شفرة حلاقة. بس قبل ما اقولك الطريقة عايزك تقول سبحان الله وتعمل اشتراك للقناة ولايك للفيديو. عشان تعمل فكرة النهاردة هتجيب اي قلم رصاص وتخلي جزء صغير من خشب القلم زي كده، وهتجيب شفرة حلاقة هتخرجها من الورقة بتاعتها، وتجيب سلكين نحاس مخليين الأطراف. هنبدأ نربط طرف من السلك ده في شفرة الحلاقة بالشكل ده كده، والسلك التاني هنربطه في سن القلم بالطريقة دي كده، وأطراف السلك من الناحية التانية هنوصلهم ببطارية 12 فولت وتستخدمها بالشكل ده كده كمكواة لحام للحديد. يا ريت تعمل لايك للفيديو واشتراك للقناة، فكرة جميلة جدا لازم تجربوها.